مرحبا، معكم توني، واليوم رح نحكي SLR versus range finder. range finder versus SLR. هذا السؤال اللي كل العالم عم بتجرب تعرف الجواب له. خبركم من هلا انه ما رح اعطيكم الجواب لانه الجواب مش موجود. ما فيك تقول كاميرا احسن من كاميرا. بنهاية النهار اثنيناتهم هول تولز وبيعملوا نفس النتيجة. الفرق بيناتهم هو انت الاوبريتور اللي عم بيستعملهم وكيف تستعملهم. هلا بطبيعة الحال كان ما فينا نقول انه في وحدة عندها ادفانتجز على الثانية. في قصص فيك تعملها بالاس ال ار ما فيك تعملها بالرينج فايندر، والعكس صحيح. هذا اليوم رح نحكي فيه بتفاصيله، واكيد انا مني هون تقول اي احسن. انا بس رح لكم ماي اكسبيرينس باثنين وشو اللي انا لقيته، وشو اللي حبيته بهاي وشو اللي ما حبيته هاي والعكس. رح نبلش اليوم مقارنة بين الاس ال ار والرينج فايندر. رح نحطهم نقطة نقطة و to go through them للآخر. حاطتهم أنا على ورقة ما أنسى. بنبلش بال SLR. اليوم معنا ال Zenith 12 XP. It's a USSR made camera. Good camera, fully manual. Anyways ما رح نحكي عنها هلا. مثل ما شايفين جوا SLR هي single lens reflex. يعني في عندك هيدي اللي جوا اللي شايفها هي it's a mirror، مراية. وقت تطلع تحط اللينس هون بفوت الضوء بيدقر بهيدي المراية، وهي المراية جاية بانجل اذا شايفينها على هالشكل بتعكس الصورة لفوق على البريزم. هيدا اللي شايفينه هون. بتيجي الصورة لهون لفوق actually، وبترجع بتعكس من هاي لجوا محل ما انت بتطلع اللي هو الفيو فايندر اللي عادة بيكون سنترد مع اللينس. اوكي وقت تاخد الصورة انت اللي بيصير انت بتكون شايف من الفيو فايندر ثرو مرايتين هون وهالمراية تحت عم تطلع من قلب اللينس. وقت تكبس الشاتر هيدي المراية تطلع لفوق، اوكي، وبتكشف الفيلم الموجود ورا على الضوء اللي جاي من قلب اللينس على الشكل. رح جرب انا بس بطقها تشوفوا تجربوا تشوفوا كيف. حط بلب وقت تكبسها بتطلع الميرور لفوق، بتكشف الفيلم وبيجي الضوء على الفيلم. بس تشيل ايدك بترجع بتنزل. هيدا السيستم تبع الاس ال ار والدي اس ال ار بطبيعة الحال. رينج فايندر هو سيستم مختلف. هو الفرق بيناتهم هن الفيو فايندر. هيدي معي اليوم الزوركي 4K. كمان it's a USSR made cameras. اقدم بطبيعة الحال من الزنت، بس من نفس العائلة. يعني هن بعدين من زوركي راحوا للزنت. anyways الفكرة تبعها انه هيدي الكاميرا ما فيها ميرور. اذا بتطلعوا رح فكها، بس هي فيها فيلم. هيدي اوريدي مثل ما شايفين ما في مراية. في الكلوث اللي جوا القماشة اللي وراها موجود الفيلم. بس تصور، بس تاخد الصورة بيفتح الكلوث. اثنين هن ورا بعض. صار ما عم بفكر. بيفتح الكلوث هيك بتفوت الضوء على الفيلم اللي ورا وبتاخد الصورة. هلا بالنسبة للفيو فايندر انت ما بتطلع من قلب اللينس، انت بتطلع عادة بتكون على ميلة الشمال من الكاميرا. يعني مش مثل الفيو فايندر بيجي هون، هذا بيجي on the side. ليه؟ لانه انت ما بتطلع من جوات اللينس، انت بتطلع من هيدا الويندو اللي هون. اوكي كأنه انت عم تطلع من شباك ما خصه باللينس. هلا هيدا الشيء في advantages وفي disadvantages بطبيعة الحال. رح نحكي عنهم هلا شو الفرق بالفيو فايندر بين الرينج فايندر والاس ال ار. الرينج فايندر في تندنسي انه يكون الصورة فاتحة اكثر، اوضح. يعني you can focus حتى بمحلات عتمة، وطريقة الفوكس تبعها بتختلف عن الاس ال ار كاميراز. ليه؟ لانه انت هون بالاس ال ار انت بتطلع من جوات اللينس.
يعني الابرتشر قد ايه اللينس من جوا بتفتح بتأثر قد ايه الصورة رح تبعولك رح تكون فاتحة او غامقة. هلا ما رح فوت بتفاصيل كيف في كاميرايات عطول بيكونوا مفتوحين على الاخر، وبس تاخد الصورة بتسكر الابرتشر حسب انت الابرتشر المنقية وبترجع بتفتح. بس الفكرة let's say هيدي اللينس is f2 يعني بتفتح f2. سو الماكسيموم برايتنس رح تفوت انت عم تقدر انت عم تطلع من الكاميرا هي f2. اذا عندك لينس مثلا let's say f3.5 رح يكون الابرتشر اصغر. سو كمان بطبيعه الحال رح تكون الفيو فايندر انت عم تطلع من الفيو فايندر رح تكون الصوره الاشعه اغمق. سو فيها ما تساعدك انت عم تعمل فوكس او ما تساعدك اذا اوريدي برا في عتمه ما في اضاءه قويه. بينما الفيو فايندر انت عم تطلع من ويندو ما خاصه باللينس كليا ومفتوحه مثل عم تطلع من شباك واضح بالمبدا. سو الصوره عاده اوضح. هلا الفيو فايندر سيستم كيف تعمل فوكس بالاس ال ار. اس ال ار انت بتطلع ثرو ذا لينس يعني انت عم تعمل فوكس تقدر تشوف من هون شو البارت من صورتك اللي هو اوت اوف فوكس او البارت اللي هو ان فوكس. يعني بتشوف النتيجه اللي رح تطلع لك باخر النهار. بينما رينج فايندر لا. سو عادة بالدي اس ال ار بيكون في مثل دويرة وفي زيح بالنص. when you focus بتحس في صورتين هيك. وعادة انا الطريقة اللي لقيتها بنبش على لاينز جالسين واضحين وبحط عليهم تقدر تشوف وقت يجوا هول الزيحين الجالسين مثلا على هالشكل وقت يجوا and they align مع بعضهم بتكون ان فوكس. اصعب شوي بطبيعه الحال من الرينج فايندر. الرينج فايندر عندك هيدا الشيء الويندو صغير هيدا هو الرينج فايندر. هيدا الويندو صغير بيسكلي بتشوفه انت بقلب الفيو فايندر بالنص. اذا لك ليتس سي هيدا الفيو فايندر تبعولك هالقد الكامل بالنص هون رح تشوف سكوير مربع او سيركل حسب الكاميرا. بيجي عادة لونه هيك افتح شوي او بيجي هيك على توناليتي اصفر او شيء هيك او اخضر او whatever. في دبل ايمج في صورة تانية بهالباتش الصغيرة بالنص وانت تقدر فوكس بدك تو ماتش. يعني ليتس سي هول الصورتين بهالشكل بيجوا بعدين عن بعض انت اللي بدك تعمله بدك تخليهم تو ماتش بس يركبوا الصورتين بالنص على بعض. عرفت مثل هلا ايدتين ركبوا على بعض صارت هيدا الزون صارت ان فوكس. اهين انا برايي واسرع to be able to focus. وحتى اذا ما في اضاءه قويه برا كمان اهين انه تعمل فوكسينج بالرينج فايندر من الاس ال ار كاميراز. كمان في شغله انه بما انه كنا عم نحكي الاس ال ار فيها ميرور بتفتح وبتسكر وميكانيزم طويل عريض جوا. بطبيعه الحال الاس ال ار از لاودر يعني صوتها اعلى. اذا انت عم بتصور بالمبدا هيدا الشيء بيعوزوه ستريت فوتوغرافرز. يعني انت على الطريق واقف وبدك تصور واحد sometimes ما بدك اياه تكون كتير obvious انه انت تشك تشك تك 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 يعني مثل هيدي. حتى شوي اسرع. it's kind of loud يعني اللي حدك رح ينتبه بطبيعة الحال انه انت عم تاخد صورة. بينما رينج فايندر لانه ما عندك الميرور اللي بتطلع وبتنزل صوتها اخف كتير. هلا for the purpose على هيدا شو اسمه رح اخذ صورة مع انه فيها فيلم. سو اذا بتسمعوا صوتها اذا رح تسمعوا صوتها حتى هيك هاي الصورة راحت. It's much more discreet than the SLR camera. زيادة عن هيك ال SLR هيدا الميرور اللي بيطلع وبيسكر بيأثر على الفايبريشن تبع الكاميرا. يعني انت وقت عم تاخد الصورة وخاصة بسرعات بطيئة let's say خلينا نقول بهالحالة مثلا 30 من الثانية او 25 او 15 من الثانية
هيدي المرة اللي عم تطلع وترجع تسكر بتهز الكاميرا. هلا مايكرو جيترز بس بتهز الكاميرا. ما بتساعد قد الرينج فايندر اثبت لانه بس عندك الشاتر اللي عم بيروح من يمين لشمال. بتساعد اكتر اذا عم بتصور سلوور شاتر سبيدز. كمان انت عم بتصور بالاس ال ار في عندك بلاك اوت، يعني بمعنى وقت بتاخد الصورة انت الثانية اللي عم تكبس فيها الشاتر وعم بيطلع المراية لفوق تاخد الصورة، انت ما بتقعد تقشع لانه المراية وقت تطلع لفوق بتسكر الفيو تبعك. شغلة تانية كمان انه بالاس ال ار كاميراز اهين انه تقدر تستعمل فلترز. خلي يكون ما نحكي ND فلتر او بولارايز فلتر او any type of filter. لانه بالنهاية انت عم تطلع through the lens، يعني عم تقشع الاوتبوت تبعك. اذا كتير غامقة بتقشع، او اذا حاطط مثلا ND فلتر كتير بتلاحظ انه صورتك غامقة. بولارايز فلتر اذا عم تبرمه بتقدر تشوف النتيجة اللي عم بيعطيك اياها البولارايزر. بعدين اذا في ميترينج سيستم بقلب الكاميرا بتكون الميترينج سيستم عم بيقرا حسب الفلتر اللي حاطه. يعني اذا حاطط انت اندي هو بيقرا انه غامقه الصوره، فيك تفتح الابرتشر اكتر او بدك تبطئ الشاتر سبيد اللي هو. بينما الرينج فايندر بما انه اللينس مفصوله كليا عن الفيو فايندر، اذا حاطط هون حتى لدرجه اذا مسكره انا وحاطط الكاب اوكي وبتطلع من هون من الرينج فايندر من الفيو فايندر ما راح اعرف انه مسكره. نفس الوقت اذا انا حاطط any type of filter ما راح اعرف شو النتيجة على الصورة تبعي. يعني مثلا اذا حاطط ND لازم اعرف هيدا الND فلتر كم ستوب بيوطي تعمل حساباتي انا وغير الشاتر سبيد او الابرتشر accordingly. من ناحية الفلترز مش كتير بيساعد الرينج فايندر. هلا عنا الكلوز اب فوكسينج. رينج فايندر معروفين انه ما بينجحوا بهالشي. اكترية اللي انا بعرفهم ما فيك تعمل فوكس بالرينج فايندر اقرب من متر تقريبا. في منهم 0.8 او 7 ما بعرف، بس انا عنديهم تقريبا اللانسات كلهم متر اقرب فوكس بوينت. يعني ماكرو فوتوغرافي is not an option. وحتى بكتير محلات المتر فيها تكون ثقيلة، يعني اذا عم تاخد بورتريت اوقات بدك تقرب اكتر. بينما الاس ال ارز it depends on the lenses. في ماكرو لانسز، في لانسز يعني انا اللي عندي كارل زايس فلاكتاجون 35 f2.4 فيك تعمل فوكس قريب ل 19 سنتيمتر تقريبا، وفي اقرب بكتير بطبيعة الحال. بهذا الموضوع definitely الاس ال ار بتربح big time. السايز كمان مثل ما حكينا قبل شوي، كون الاس ال ارز عندهم الميكانيزم تبع الميرور وفي البريزم فوق وهيك، البادي تبع الاس ال ار بطبيعة الحال رح يكون اكبر من الرينج فايندر لانه في قصص اكثر بقلبها. اللانسز كمان لانسز تبع الاس ال ار are بالمبدأ much bigger than range finder. رح فرجيكم example صغير هون comparison. هلا it's not ما كتير 100% مزبوطة الكومباريزن، بس بتعطيكم فكرة صغيرة. هون رح احكي عن رح فرجيكم جوبيتر 8 50 ملم f2، ورح فرجيكم حدا another 50 ملم هيدي اوتو رايكنن 55. هلا مش نفس الفوكال لينس تقريبا، وحتى this one هيدي f1.4 هيدي f2. في one stop difference. بطبيعة الحال هاي رح تكون اكبر، بس الفرق شوي شاسع اكتر من ما one stop يعني in general. هلا حجم اللينسات اصغر بكتير من ال SLR lenses. plus that الماونت تبعهم different. يعني هيدا M39 LTM lenses اللي هو عم بيركبوا على هالرينج فايندر. هلا في عندك الام ماونت اللي بيركبوا على اللايكا. كل ال SLR lenses فيك تركبهم على any new
DSLR كاميراز. ليه؟ لأنه في عندك الديستنس بين اللينس والفيلم في ميرور بالنص، بينما إذا جبت رينج فايندر كاميرا وجربت تركب هاي اللينس على DSLR مودرن يعني كاميرا، ما رح تعمل فوكس. ليه؟ لأنه اوريدي هي معمولة بطريقة اللينس تكون قريبة كتير، قريبة ما تسيب هالمسافة، لأنه الفيلم بيجي هون تقريبا، هالمسافة المطلوبة بين اللينس والفيلم. بينما إذا حطيتها على نيو ميرورلس كاميراز بيمشي الحال، فيك تبعدها شوي، بس إذا بتحطها على DSLR كاميرا ما رح تقدر تعمل فوكس، لأنه هيديك عندها مسافة المراية اللي بالنص اللي ما رح تخليك تقدر تستعملهم على DSLR. هاي شغلة. SLR أهين تستعمل فيها مع different lenses، لأنه شو من لينس بتنقيها بتحط عليها هيدا الفوكال لينث رح تشوفه انت through the viewfinder، ما في شيء يعني تفكر فيه. بينما بما انه هون بالرينج فايندر انت ما بتطلع من اللينس، انت بتطلع من الفيو فايندر، سو هيدا الشيء فيكست ما بيتغير. بكاميرات مثل هولي الفيو فايندر معمول تيعطيك الفوكال لينث تبع 50 ملم تقريبا، سو انت بتطلع من الفيو فايندر بتشوف 50 ملم. some of the cameras ومنهم اللايكاز عندهم نوب هون صغير، وفي عندهم مثل لاينز من جوا بتشوفون. هول اللاينز فيهم يتغيروا بكاميرات معينه، مثلا مثل اللايكا let's say الام 3 عندها هول اللاينز لل 50 ملم، فيك تغيرها من هيدي بتصير 90 ملم او 135 ملم. الفيو تبعك بتضلها هي نفسها، بس هدول اللاينز اللي على جنب بيتغيروا وبيعطوك الفريم تبع هيدي اللينس. مثلا عندك let's say الام 2 نزلت من بعدها عندها 35 ملم 50 ملم واذا مش غلطان 90 ملم. يعني هيدي منا انسب شيء يعني لكذا سبب. بالاول وقتها تكون انت حاطط خلينا نقول 135 ملم وهذا الفريم لاين موجود هالقد حجمه تقريبا، يعني انت عم تعمل الكومبوزيشن تبعك بشي ماتش سمولر، فريم ماتش سمولر، يعني تقدر فوكس اصعب شوي. بلس ذات كل شيء تحت ال 35 وكل شيء فوق ال 135 ملم بيصير كتير صعب تقدر تعمل فوكس فيه. كمان عندك ما بتقدر انت تلاقي any type of focal length. يعني اذا انا عندي let's say خلينا نقول هاي الكاميرا اللي هي الفيو فايندر تبعها معمول على 50 ملم، اذا انا جيت حطيت لها 90 ملم او 85 او 35، اذا حطيت 35 بالمبدأ ما رح شوف الفريم كلها، اذا حطيت 95 ما رح اعرف، ما فيها فريم جوا، ما رح اعرف هيدا ال 95 وين عم صور، كيف هاو تو كومبوز الايمج تبعي. سو ما في فريمينج. مثلا اذا جبت لينس 40 ملم ما في فريمينج بولا كاميرا ل 40 ملم، يعني بتجيب وحده لل 50 او لل 35 وبراسك انت بتقول بركي شوي اوسع او شوي اضيق. سو اتس نوت فيري اكيوريت. وهذا الشيء كمان بالتصوير بالفيو فايندر، لان انت الفيو فايندر تبعولك هون بينما اللينس هون، سو بتفرق معك دايما الفريمينج مش 100%. مشان هيك بيقول لك جرب مثلا على ميلة الشمال ما تحط شيء قريب كتير على البوردر لانه ممكن يقطش، ومن ميلة فوق لانه الفيو فايندر بيجي اعلى من اللينس. سو جرب دايما اعطيه شوف السبيس اللي من فوق كمان ما تقطش اللي عم بتصوره، لانه اللينس اوطى، سو في تقطش. اذا اخذ الفريم مثل ما شايفيني من هون ممكن ينقطش من هون ليتس سي. سو من ناحيه اللي بتشوفه الاس ال ار احسن بكتير واهين بكتير و more accurate versus range finder. بدك بس فيها لذة انه بدك تتعلم to visualize صورتك كيف رح تطلع قبل ما تصورها، عكس الاس ال ار you see what you get what you see. بينما الرينج فايندر بتصير انت by experience kind of تعرف. وهيدي فيها type of هيك
فيها لذة بمحل من المحلات. شو كمان بدنا نحكي؟ نو ريل زوم لينس بيجوا بالرينج فايندر، يعني ما بتلاقي زوم لينسز. واحد من الاسباب هو اللي حكينا فيه بالاساس، اللي هو ما في عندك الفيو فايندر الجريد مش موجود بكل فوكس. بلس عندك مثلا one of the لايكاز اذا مش غلطان هن اللايكا تراي المار، بتجي فيها سيستم 3 زوم، يعني 16 18 and 21 اذا مش غلطان على f4، بس ما انه proper zoom lens. another thing اخيرا على الفترات الطويلة might need some maintenance، بدها اهتمام، بمعنى الرينج فايندر باتش اللي جوا هيدا اللي بتشوفوه اللي بتقدروا تعملوا فوكس فيه ممكن يزيح شوي من مطرحه. عرفت؟ وقت انت تجرب تو الاين الصورتين هيك مع بعض ممكن يكونوا وحده طالعه لفوق. عرفت؟ حتى لو عملت لهم الاينمنت ما راح تشوفهم 100% ماتشنج مثل ما لازم يكونوا هيك. ليتس سي عرفتوا؟ بضلوا مثلا هيك. عادة تصليحهم تظبيطهم كاليبريشن منا كتير صعبة، هي عبارة عن بغية بس منهم بدك تضطر تفك السكشن اللي فوق، بتعدل البغية بتحطها على الانفينيت وبتصير تبرم البغية تو adjusted vertically and horizontally. منه شي complicated بس انه to be taken into consideration بالمبدأ. بطبيعة الحال انا بعد ما قدرت اقرر بسيستم اتخلص منه وروح فولي بسيستم تاني، انا بآمن انه خلي 2 واشتغل على 2 in parallel. اوقات بتصور SLR اوقات بتصور رينج فايندر حسب وين رايح وحسب شو عايز. الSLR بخليها اكتر personally وبغير لنسات على SLR اكتر because of القصص اللي حكينا عنها انه you get what you see. so في حط زوم لانس عليها، في حط وايد انجل، في حط شو ما كان. اذا this type of تصوير رايح اعمله I'll go with SLR. الرينج فايندر انا حبيتها كتير، I'm enjoying it كتير و I'm enjoying الفوكس سيستم تبعها. هلا بركي لانه السيستم كله جديد علي شوي، عادة ما بغير لنسات، يعني ما بفتش روح اشتري زوم لانس انا وايد لانس وكل هالتفاصيل وغير. بالنسبة لي بجيب الكاميرا بركب لانس وهيدا هو السيستم اللي موجود اللي ما رح يتغير. مش انه بروح وباخد معي couple of غير لانسز على جنب وانا عم صور بشيل بحط وايدر او تيليفوتو. استعمال كل كاميرا من هول الكاميرتين بيت SLR او رينج فايندر كل وحدة إلها محلها وكل وحدة إلها وقتها. هيدا كل شيء لليوم، ان شاء الله اعطيتكم معلومات مفيدة. بليز عندكم اي سؤال تذكروا to mention it down in the comment. Remember to like, share and subscribe. See you next time. Cheers.